راه كنمشي نشرب كاس د الماء، كنمشي نتسارح، داكشي تنطلع لكم. تنحيحو معاكم شي شويه. لي زيسويس جو سوي ديزولي، اختاريتهم قبيله، دخلت قبيله هزيت لي زيسويس. الا درت اون ترويزيام بارتي ديال هاد لو لايف نقدر نزيد دي زيسويس اخرين، مي هادو بور لو مومون غيقدروا ياخذوا لنا واحد 30 مينوت. كوكو مشاو والله الا مشاو. خليكم ليلي. ميرسي ميرسي ميرسي، خليكم ليلي لهاد لي كومونتير زوينين. دونك نديرو الدخله ديالتنا ياك باش نبقاو من انغيستريو. دونك غو بونسوار بلوتو بونسوار بونجور، صباح الخير، صباح النور، صباح اي حاجه بغيتيو. الناس اللي كيشوفونا سور انستغرام ولا سور يوتيوب، الناس اللي كيشوفونا بيان سور انستغرام بونسوار. سي لا دوزيام بارتي ديال لو لايف اللي غنكون لابسه فيها نفس الحوايج. aujourd'hui on est là pour vous parler des SOS دابا فهاد لو لايف ان شاء الله غنشوفوا لي SOS اللي وصلونا وغادي نجاوبوا عليهم بيان سور. دونك لو بروميير SOS كيقول انا كنعرف واحد الولد هادي 4 سنين ودابا هادي شي عام ونص باش جاي يخطبني وهو الله يعمرها دار، ولكن مؤخرا اختي حياه راه عذبني بزاف حتى كنوصلوا باش ندير العقد تيقول لي راني مخنوق ما عارفش راسي مالي، وهذا الشيء تكرر بزاف د المرات. دابا خلاني حتى وجدت دهازي وعاود قال لي مخنوق، ما كنت كنقول للدار والو، ولكن قالت لي ماما مشات عنده قالت لي يا ولدي الا بغيتيها ديروا العقل ما بغيتيها صافي سير الله يسهل عليك. وبدا تيبكي وتيقول لها راني ما عارفت شنو كيجري ليا ماشي الخاطري. عيطت لي اختو قالت لي عطيه شويه ديال الوقت يفكر فيه، ومن بعد عيطت لي اختو قالت لي راه قال لي باش تقول لي بلا ما نبقى نتسناه وبلي ما بقاش كيفكر في الزواج ولا بيا ولا بغيري. دابا ما عرفش اشنو ندير، واش نمشي نجيب دهازي اللي حاطه عندهم في الدار وترجع ليه فلوس صداق ولا اشنو ندير؟ انا كنبغيك طاطا عافاك محتاجاك تنصحيني. واخا حبيبه ديالي انا نشرح لك واحد الحاجه، هنايا خلطه ديال المشاكل اللي يقدر يتلاقاها الانسان النفسيه في الحياه ديالو. شوف غنهضروا على الزواج حنا في 2020 ما بقيناش ولينا كنستهتروا شي شويه بالزواج وكيتسحب لينا واش غير ورقه غادي نديروها عند العدول. داكشي علاش تيكونوا عندنا مشاكل من بعد. كاينين بعض الناس عندهم عمق التفكير وكيقلبوا على شنو هو الزواج. داكشي علاش سي فغي كو هادشي ما كيدارش، ولا النساء غير بعض المرات الانسان يرجع في القرارات ديالو بيان سور باش يعاود يتاكد منهم، لانه الزواج راه مسؤوليه مشتركه. راه فوزالي فوندي اون فامي، غادي تكونوا لينا اسره، غتكونوا لينا اسره. كيجي اسره غيكونوا عندكم وليدات، ديجا غيكون عندكم الزواج، يا اما غيكون عندكم الكرا، لا ما كانش عندكم الكرا غتكون عندكم مثلا واحد لا تريت كتخلصوا هاد الكريدي، ما كانش عندكم كاع ديك لا تريت. راه مصروف الزواج، راه سي اون في كومين، راه كل نهار غنفيق في وجهك وغتفيقي في وجهي، راه قرارات من بعد مشتركه. لانه فاش كنتزوجوا راه ما كنوليوش شخص واحد، ولكن كنوليو ان بينوم ان كوبل، كنوليو جوج الاشخاص اللي حنا كنتوقعوا منهم يعطيونا قرار واحد، بما انهم كيتشاركوا نفس الحياه وغيتشاركوا الوليدات، وبعض المرات تيتشاركوا نفس لي بروجي المستقبليين. في هاد الحاله اللي نتوما فيها، هاد الولد الغلط الوحيد اللي دار سكو إلي با سانسير، ماشي شي انسان صريح. لانه انا مثلا ممكن سي دو ان كومبورتمون، ممكن هادشي راجع لانه نشرح لكم نبدا من الاول حيت الافكار تخربقوا لي في دماغي باش نتفاهموا. نشرح نقطه بنقطه باش نخرجوا اكثر حاجه نقدروا نفهموها من هاد لي سويس. اول حاجه فاش كنوصلوا للمرحله ديال الزواج كاينين كلمات كنسمعوهم حنا العيالات كيقدروا يخلعونا، حيت كمان حنا العيالات طبعنا بالكاركتير ماسكولين، طبعنا بالطبع الرجولي. دو مومون كو ولينا تنخدموا معاهم تقريبا نفس الخدمات، ولينا كنتحكوا معاهم بزاف، ولينا بزاف ديال الحوايج. دونك على مر السنين حنا بيان سور طبعنا حيت نتعايشوا معاهم في المجتمع ديالنا، ولات عندنا واحد الطبع شويه ديالهم. يعني كاينين بنات يقدروا يطرى لهم نفس الحاجه اللي كتطرى للرجاله، حتى تكون باغا تتزوج وتلقى راسها سي بون ما بقاتش باغا تتزوج، تخلعات، خافت، تقالت لها شي كلمه خلعتها، كاينه شي حاجه طرات. دونك كاينين شي عيالات فاش كيبغيو يتزوجوا عرفتي ديك
كتبغي تعطيه حتى كتخلعو، كتعطيه بزاف اكثر من داكشي اللي خصو ياخذ. ملي كنت كنقول خصو يدير لك شي حوايج باش تعطيه، العطاء راه فيه نسبيه، راه كل حاجه كتجيب وقتها. راه كاين واحد العامل سميتو الوقت، راه جوج مجوجين عامين ماشي هما جوج مضاربين مع بعضياتهم 25 عام، لانه في الواقع ديال الاشياء اولا في الشيء اللي خصو يكون في الحقيقه هما ان هذوك الجوج اللي مدوزين مع راسهم 25 عام راه كل نهار كيكونوا عندهم تجارب، راه كل اسبوع كيجلسوا مع بعضياتهم كيشوفوا شنو هما الحوايج اللي تزادوا وتنقصوا في العلاقه ديالهم، راه ديما عندهم لي بروجي جداد غيدخلوا، راه كبروا وليدات اللي كانوا مشاريع صغار خدموا عليهم بزاف ديال الحويجات. دونك اوجوردي فاش كنكون مع شي شخص كنمشي مولو كنحترم عامل الوقت وكنحترم عامل لو ستاتيو سكي سباس بيناتنا. الا حنا يلا تلاقينا هذا راه ما كيعنيش انني خصني ندير شي حوايج اللي انا ما خصنيش نديرهم ولا نهضر على الدراري ولا سي فري كو سي دي بروجي خصهم يجي، ولكن كنهضر فيهم مع الشخص اللي كيبان ليا كيستحق انني نهضر فيهم ووصل للمستوى ديال انني نهضر فيهم. دونك كنرجع وكنأكد على عامل الوقت. كاينين التعابير كنستعملوهم كيقدروا يخلعوا الشخص اللي قدامنا، خصوصا في الطابع الرجولي كاينه فيه شي شويه ديال الانتيميتي، كنحتاجوا الطابع الانساني كنحتاجوا كلنا شويه ديال لا ديستانس، كنحتاجوا شويه ديال المسافه اولا الخصوصيه في الحياه ديالنا. هذا شيء جاري به العمل. دونك حنا وصلنا لان هذا السيد ما بقاش باغي يتزوج، قلنا عنده الغلط، عنده نسبه ديالو من الغلط، هو انه شخص ما قدرش يتحمل المسؤوليه ديال الاحاسيس اللي كيحس بها وما قدرش يجي يجلس معاك سور طابل باش يحل معاك الامور، وفي نفس الوقت انت بقيتي متشبته بالعلاقه. راه قلت لكم هذاك لو برينسيپ ديال في موا جو سوي سوي موا جو في ما كيخدمش، ولكن كاين في بعض الحالات كيخدم. ملي كنكون انا وياك مزيانين كنعطيك لامور كو تو ريشيرش، انا مزيانه معاك وكنا غاديين في واحد الطريق غنوصلوا لشي حاجه، انت اللي وقفتي ماشي انا اللي وقفت. دونك انا ما عنديش علاش نلوم على راسي وما عنديش علاش ندخل راسي في حوارات ما عندي ما ندير بها. الا واحد الشخص ما بقاش بغى يكمل معايا واحد الطريق الاسباب هو عارفها وحتى الاسباب ما بغاش يصارحني بها، هنا كيعني بلي علاقتي به سالات، لانه من بعد ملي غيدير بروف بلي هو كيلي ايريسبونسابل ما عندكش الحق تلوميه حيت ديجا دارها قبل. لانه كوميم راه حنا في المغرب وحنا عائلات تقليديه وحنايا عائلات مغربيه وكنعرفوا شنو هي البنت تخطب وفي الاخر ما كاين والو، كنعرفوا بزاف ديال الحويجات. دونك بزاف ديال الهضره غادي نسمعوها ما عندنا ما نديرو بها. اسكو لو دو بور سا او نو سي با نوت سوجي، مي كوميم راه غادي تكون الهضره وماشي كاع الناس عندهم لو دو باش يسمعوا الهضره ولا يتقبلوا ان الناس غادي يهضروا فيهم. دونك نرجع للموضوع ديالو. انا شرحت باش نبرر بلوز او موان الموقف ديالو. ولا كان شي ولد كاين في هذه الحاله هذه يحاول يجلس مع السيده اللي هو معاها، يحاول يقول لها شنو هما المخاوف ديالو ويناقشهم معاها ويحاول ياخذ لا فيرسيون ديالها، لانه في ديك الحاله غيكونوا عندك اخويا جوج ديال الاختيارات. سوا غادي تغاسوريك وغادي تلقى بلي دوك المخاوف ديالك انت كرييتيهم بوحدك سي دويل دي كومبورتمون ممكن، ولكن غادي تعرف بلي داكشي لا اساس له من الصحه وكاين واقع اخر، او لا هذاك الشيء كاينوا كاينين معاه حوايج اخرين اللي انت غتقبلهم وغيعجبوك، يا اما بلي هذاك الشيء اللي كاين وانت داك الشيء راه ما مسلككش وغتشرح لهذيك بنت الناس شنو كاين. سا سخا ان الكتروشوك جو سوي داكور، مي او موان جو بريفير انك تقطعها معاها هبره ولا تبقى جربيها بحال هكا وتخليها مسكينه تتشك في ديك الثقه اللي عندها براسها. ياك ما انا ما بقيتش عجبتو يا اما لقى شي حاجه سي با فغي ما شيري. المشكل فيه هوايا ماشي انت اللي فيك المشكل، هو اللي تراجع على الزواج. واخا تكوني قلتي ليه اللي بغيتي تقولي ليه، حنا قلنا دوك الكلمات غير باش انت تجنبيهم، اما اللي طراو قلتيهم كاينه انت ما متيش. كان ممكن يجي يجلس معاك سوغ طابل ويتناقش معاك في المخاوف ديالو، وحتى اللي نفرض هو ما بقاش مثلا دان سولكو ما بقاش عنده حتى شي حاجه تجاهك، الا كان انسان محترم وانسان فعلا عنده ديك اختو كيخاف عليها ما غيصيفطش لك اختو، غادي يعيط لك وغيشرح لك الامور كاملين باش ما تبقاش عندك انت واحد ليسبيرونس وتبداي تقولي لا راه ما قالهاش ليا هو، لا راه ما قالهاش لك ماشي حيتاش معول يرجع لك، ممكن في قرارات نفسه قال شي نهار نقدر نرجع ليها، وانما ما قالهاش لك حيت هو ما قدرش يتحمل المسؤوليه ديال الاحاسيس يحس بهم جداد. شخص كا بحال هذا غير غيان كو بور سا انا غادي نصيفط ليه الصداق ديالو ونمشي ناخذ الداز ديالي، غيان كو بور هاد لو جيست هذا، بلا ما نقول صيفط ليا اختو ولا ما صيفطش ليا اختو، غير لو فيت ديال انك تاسومي الهضره مع ماما وما تقولهاش ليا انا اللي انا جو سوي سانسي نكون مرتك باغ لا سويت، يعني غنكون اقرب النساء اليك. الا انت ما قدرتيش تقول لي هاد الهضره هادي ابري جو سي با كيفاش غنديرو في الزواج، ممكن تسالي البوطه وما تقولهاش ليا نمشي للخدمه وتخليني نعمرها بوحدي وغيبقى فيا الحال حيت جو سوي اون فام.
دونك الغزاله ديالي النصيحه ديالي قلتها لك ياك، وكنتمنى انك تكوني فهمتيها وديري في بالك حتى نتيا باش الناس يتعاملوا معك بهذه الطريقه خصك تكوني انسانه عندك مع التواصل وعندك مع الهضره. يعني فاش كتلاقاي مع شي شخص كتعرفي عليه وكتناقشوا الامور بيناتكم، وملي كيكون عندك شي سؤال ما كتخبيهش لراسك كتعرفي كيفاش تطرحيه، وعندك اسلوب في الحوار وبزاف نتاع الحويجات باش هذاك الشخص اللي معاك يزعم يجي يتناقش معاك في المخاوف ديالو. دونك انتي ملي غادي تكوني في هذه النقطه هذه غادي تدوزي لاوتر شوز وغادي تنساي هذا الموضوع، لانه ما كنظنش انك بغيتو تكوني مع شخص غير مسؤول ومع شخص اللي مازال عنده مشاكل خصو يحلها مع راسو، خصو يجلس بعدا يعرف كيسكو سا فو دير اسومي سي سنتيمون. دونك هادشي اللي بغيت نقول لك. نشوفوا شويه لي كومونتير باسكو جيم بيان فو بروندر افيك موا. انا هبطت لتحت سمحوا لي، دوك القليبات اللي الفوق خليكم لي دوك البيسات وداك الشيء راه قلبي كيدوب معاكم. هادشي اللي كديروا ليا راه بزاف عليا. جاوبنا الانسه رقم 1، غادي نجاوبوا الانسه رقم 2. بونجور تاتا حياه. ايمان قالت لك عواطف راه تتشوفك، قالت لك جو تو فوا بيبي. داكوغ سيام افيك ان غران بليزير ما شيري. مرحبا، هضري معايا في اي موضوع بغيتي، صيفطي لي باغ ميساج ولا كتبيه لي ولا سكو تو فو. الموضوع الثاني اولا لي سويس الثاني. بونجور تاتا حياه، جيسبر كو تو فا بيان. باردون، انا ما غنبقاش كل مره نحب نقول لكم باردون. ديك باردون الاولى تكون فالابل لهادشي كامل حيت حنا جالسين مع بعضينا سان فيلتر. داكوغ لي لايف راه تنديروهم سان فيلتر، سي ناتور بينتور. داكوغ. Bonjour Tata Hayat, j'espère que tu vas bien. Je t'aime trop. والله حتى انا كنحماق عليك. Je veux avoir ton avis par rapport à mon petit souci. بغات تاخذ الراي ديالي على ود واحد لو سوسي عندها. ايوا تاتا حيات، جو سوي اون كوبل مع واحد الراجل مطلق من 10 شهور. كلشي فيه مزيان معايا، كيتعامل مزيان دو مومون اللي كنحس فيه باللي داكشي اللي كيديروا معايا ما عمرو داروا مع شي وحده. دايرني ليكسيبسيون في حياته، ولكن فيه جوج ديال لي ديفون اللي مبرزطيني. الاول انه مشكاك وكنحس به كيخاف يدير الثقه، وثاني سي كو ما كيفكرش يعاود يتزوج دابا. انا او ديبي حتى انا ما كنتش كنفكر نتزوج، عندي 23 عام وكنقول خصني مازال ندير شحال من حاجه في حياتي عاد نتزوج، ولكن هذا الشيء ولا كيبرزطني هو ديما كيبقى يفكرني فيها، كيقول لي انت ما باغاش تزوجي، ولكن انا وليت كنفكر باغا نتزوج. فاش عرفتو ولكن خفت نجبد ليه باش ما نبعدوش عليا. جو سي je sais très bien que هو financièrement ما il est pas stable، ولكن au moins يعرف que باغا notre relation وباغاها توصل للزواج تو اوطار. عافاك ايد موا جو سي با كوا فير. اش كنا كنقولوا واش عرفتوا شنو هو اساس العلاقات الناجحه؟ راه ما هو فقيه، ما هو شوافه، ما هو شانيل، ما هو ديور، ما هو لي كادو، ما هو لي فواياج، ما هو غيان دو تو. هادشي هذا راه سي هذوك فريمون داك الفاكهه اللي كنزيدوها فوق الكيكه تو سامبلومون. الكيكه كتكون مخدومه بلا ترانسبارونس وكتكون مخدومه لا ترانسبارونس كتكون مخدومه بالشفافيه. جو ريبرون باش نقول كلشي بالعربيه. دونك كنت نقول باللي العلاقات ما عندهاش علاقه لا بالشوافه ولا بالدوران ولا بالكادويات ولا حتى بشي حاجه. العلاقات الناجحه عندها حيت داكشي قلنا هو الفاكهه اللي كتحط فوق الكيكه، و ميم طون هذيك الكيكه اللي كنهضروا عليها كتكون صايبه بالشفافيه. يعني انا جو سوي transparente avec toi, je te dis tout ce que je ressens. تنقول لك كاع داكشي باش تنحسو حقيقي. ما كيعنيش انني وقحه، كيعني انني كنختار الاوقات ديالي وكنختار لي كونتكست فاش بغيت نهضر، لانه العلاقات ديالي مع الناس الاخرين تيخصو يكون فيهم الطيبه والمسايسه ماشي المسايفه. هادي من جهه اخرى الا انا باغا نتزوج وهاد السيد اللي قدامي ما باغيش يتزوج وانا عارفه لك كي انا باغا نتزوج غادي يبعد عليا. يعني انا في جوج ديال الحالات كنكذب على راسي، كنبيع على راسي الحلم. ما غنبيعش لراسي الحلم. الانسان اللي تيكون ستابل
وكيكون عارف راسو شنو كيدير ومتاكد من المشاعر ديالو قبل ما يبغي الشخص اللي قدامه كيبغي راسو، حيت يكذب عليك الكذاب اللي يقول لك انا كندير هادشي باغامور وتنبغي، انت راه ما كتبغيش، انت اصلا ما كتعرفش اشنو هو المعنى ديال الحب، لانه لا كتعرف المعنى ديال الحب غتكون كتعرف راسك وكتبغي راسك وعندك ان مينيموم دو دينيتي. دونك كتعرف شنو خصك دير مع لوطخ وشنو ما خصكش دير مع لوطخ، كتعرف ما لك وما عليك، وما كتطلبش واجبات بلا ما كتطلبش الحقوق بلا ما دير الواجبات ديالهم، وما ما كيتعطوكش الحقوق ديالك الا ما درتيش الواجبات ديالك. دونك اوجوردي انا اوليو ما نبقى فارعه راسي ومدخله راسي في واحد الحيتيات اللي ما عندي ما ندير بهم، جو في شوازير لو بون مومون. جو سي با تجي في الهضره، واللي يقدر يقول لي انت ما باغاش تزوجي نقول لي او جي اوبليي دو فير لا ميزاجور، جي شانجي دافي اكطوالمون جو بونس او مارياج. سهله سي فاسيل كون بونجور. يسولني علاش غادي نبقى tout en restant gentil et zen كنهضر على راسي. tu n'es pas obligé de vouloir la même chose. دونك انا تنشرح ليك انا علاش قلت لك هاد الهضره وعلاش انا بغيت هاد الشيء هذا. نقدر وانا كنشرح ليك واخا انت ما كنتيش باغي تزوج تقدر تقتنع، لانه تتقولي انت ما مستعداش دابا وعارفه كي لي با ستابل، غير tu veux une بغيتي علاقه سيريوز، بغيتي علاقه جديه اللي بغيتيها تسالي بالزواج، ما فيها باش انك تناقشي في هاد الافكار. وكا هو بنتي سد عليك وقال لك انا ما تنفكر لا في الزواج لا حتى في شي حاجه، ما عندكش لاش تبقاي تتبيعي لراسك الاحلام وتعيشي بلي زيسبوغ الخاويين اللي ما عمرهم ما غيتحققوا، ما عمرهم ما غادي يكونوا، وغتجرحي فيهم بزاف، وحتى لا كانوا غتلقاي راسك ضربتي فيهم فريمون الطريق وتجرحتي والكرامه ديالك تمسحات بها الارض، وحتى نهار غيكونوا عندك ما غتكونيش فرحانه بهم، لانه فريمون تكرفستي باش تاخديهم. اوجوردي ملي كنكون مع شي شخص انا كنشوف فيه راجلي تيخصني نتناقش معاه ونشوف اسكو سي ريسيبروك، وما خصنيش نلوم عليه الا سي با ريسيبروك. يا دي فوا كنكونوا كنبغيو تو سكو فولي. راه قلت لكم الزواج ولات كلمه سهله في الاستعمال هاد الايام، داكشي علاش كثر الطلاق. الزواج راه مسؤوليه، وسيرتو واحد الشخص اللي هو مطلق، هاد الشخص اول حاجه خصو يخدم على راسو فريمون. راه الا قال لك ما مستعدش يتزوج راه انسان مزيان، هذا ما مستعدش يدخل في علاقه اخرى يخسرها فابور، لانه هو خارج من واحد التجربه، خصو ياخذ الوقت باش يبرى من هذيك التجربه اللي هو خرج منها، سواء كان فيها ظالم ولا مظلوم، خصو ياخذ وقته باش يبرى ويعرف راسو شنو باغي في الحياه. اصلا باش يخرج معاك اكطوالمون راه حتى هي ما خصوش يديرها، واخا هو لي سانسير افيك تو قال لك نيسبير ريان دو تو، مي كوميم حتى هي راه ما خصهاش دير، حيت انت راه كومونسا اسبيري دي تروك، وانت راه من جهتك غتاكلي العصا وما غيبغيكش تاكلي العصا الا كان الى ان مينيموم ديستيم بور توا. دونك نرجعوا للموضوع من الاول ديالو. اولا الا جينا نشوفوا الشكل، راجل مطلق يلا خرج من اون اكسبيريونس، اون سي با واش دي موا كافيه ولا ما كافياش باش يرجع للحياه ديالو ويعاود يلقى لا جوا دو فيفر ويقدر يعاود يكمل الحياه ديالو، لانه كوميم طلاق سي با اون اكسبيريونس فاسيل، مي سي با دو تو عاوتاني امبوسيبل دو غيرير من هذيك الاكسبيريونس. هي ما ساهلاش ولكن ماشي مستحيل انك تعاودي توقفي على رجليك. واحد الحياه يوميه زوجيه اللي ما غاديش تبقى، ما غنبقاو ساكنين في نفس الدار، ما غنبقاوش كنعسوا في نفس لولي، ما غاديش تبقى كدافعي ليا كوم افون، ما غنبقاش كندافع عليك كوم افون، ما غنبقاش نقول لك شيري، ما بقيتش غنعيط لك نقول لك علاش ما دخلتيش مع العشره، وانا ما عنديش اللي يقول لي علاش ما دخلتيش مع العشره ولا ما تلبسيش هادي. بو امبورط شنو كنا مدوزين، راه كوميم واحد الحاجه، واحد لا روتين اللي حنا كنا عايشين بها اللي ما غاديش تبقى. شوف غير شي حاجه لو ولفتيها وجيت حيدتها لك دان سولكم ما غادي كوميم كيكون واحد هكا كتزازع شي شويه الحياه. خاص الانسان يعاود يلقى ليكيليبر ويعاود يبدا حياته. سا دان كوتي دوت كوتي لو فيت انك بدلتي واحد الفكره وانت تي اون كوبل افيك اون بيرسون وحاطين واحد النقط مع بعضياتكم من الاول وانك ما تناقشيش فيها، سي ان ليمون اللي كله ضدك، حيت غيولي فيك نقير، حيت غيوليو فيك بزاف ديال الحويجات اللي هو غيجيو اترونج وما غاديش يتسوق لك اصلا، حيت نهار الاول حط معاك النقط على الحروف. دونك انت ملي درتي الميزاجور تي اوبليجي تقولي راه كاينه واحد لا ميزاجور، راه ميم بورطابل كيديروا ميزاجور ما فيها ما يدار، راه زادوا لك غير نقطه في انستغرام وكيصيفطوا لك ميساج يقولوا لك راه درنا واحد لا ميزاجور، باش منين تدخلي تعرفي تمانيبيولي لابليكاسيون ماشي يطلع لك في راسك وديزانستاليها. Actuellement ce que tu vas faire غتجلسي مع هاد السيد سور طابل، ايكوتا ولد الناس انا راه دوبي لو جور انا فاش تلاقيتك راه سي با فري، ما كنت نحس كاع راسي انا بغيت نتزوج، مي وحنايا مع بعضياتنا كومون تو متريت بوكو جوز، انا جو كومبرون بارفيتمون انت الا خرجتي من واحد التجربه ديال الطلاق وما مستعدش تدخل في علاقه اخرى، ولكن انا حاليا راه كنحس بهاد الاحاسيس هادو. دونك جو سي با واش انت كاين امال ما كاينش امال، شرح ليا قول لي راسي من رجليا، قول لي شنو عندك اون فونكسيون د الهضره ديالو غتعرفي واش تكملي ولا ما تكمليش. سي تو سامبلومون سي اوسي فاسيل كو بونجور. هادشي اللي بغيت نقول لكم. الناس اللي غيبقاو تيسبوني من بعد يقولوا لي حياه هضرتي بزاف، لا لا انفوي صافي سمحوا لي انا درت لكم كومونتير.
يا ربي. شنو كنت كنقول يا ربي؟ الناس اللي بقاو تيقولوا لي حياتي هضرتي بالفرنسي بزاف، فرعتينا راسنا بالفرنسي بزاف، وكتبقاي تخلطي لنا فرنسي والعربيه. سمحوا لي راه داك الشيء اللي قلتو بالفرنسي عاود قلتو بالعربيه. لي تيك راه كاينين في الحياه، كاين اللي كيبقى يديرها، كاين اللي كيقدر يحك شعرو، كاين اللي عنده كلمه تيبقى تيعاودها بزاف. انا عندي مشكل كنخلطهم. الا هضر بالفرنسي ما غيبقاوش يتفرجوا فيا الصديقات ديالي، حيت كاينين شي صديقات ما تيفهمونيش. دونك داكشي علاش كندرج ندير معاهم داكشي بجوج. هادشي اللي كاين. وحنا في المغرب اصلا راه كنهضروا بالعربيه وبالفرنسي، ما كنهضروش غير بالعربيه، حيت تقدر تدخل شي بوتيك ويقولوا لك بونسوار في المغرب واخا انت مغربي. دونك حنا اوني ان بيي bilingue, on parle le français et on parle l'arabe et je parle comme je veux. موتو بالسم. ايوا هادشي اللي عطا الله. الا قال لي راسي نغوت غنغوت وموتي بالسم. يا ربي aujourd'hui je sais pas علاش طلع لي رشقات ليا والله الا on passe un bon moment ensemble, je suis contente. والله الا je suis contente. نشطوني دابيتود انا اللي كنشطكم. يا ربي. لي سويس الاخير لانه انا عييت. je vous jure que je suis en train de fournir un effort mais de malade. Ma chérie Hayat, comment on peut sortir d'une dépression et la négativité qui a duré plus que 5 ans malgré que j'ai un travail et j'ai des amis et aussi une famille, alhamdoulilah, mais j'arrive pas à être heureuse. Est-ce que c'est normal? En fait, ça dépend Camilla. Enfin, ça dépend ma chérie. Je te dirais, ça dépend. Tout simplement parce que là, les amis, la famille, ماشي essentiellement حنا معاهم غنكونوا فرحانين، داكوغ، حيت كاينه واحد الفرحه دو باز اللي حنا مولفين تنعيشوها ما غتبدل لينا حتى شي حاجه. وانما فاش تنكونوا مع واحد الشريك اولا كنكونوا كنخرجوا مع شي حد اولا كيكون عندنا شي حد في حياتنا اولا كنكونوا كنديروا شي خدمه وما كتبقاش عندنا حتى كتمشي لينا، سا نوزاريف اننا يبقى فينا الحال لدرجه اننا ندخلوا راسنا في دي بيتيت ديبرسيون. لانه لا ديبرسيون كوميم كنت كنقولها وكنعاود ناكدها، راه ماشي كلمه سهله، راه كلمه كبيره وكنمشيو ليها عند الدكتور، كنمشيو ليها عند الطبيب، عند واحد الانسان اللي قرا عليها، وهذاك الدكتور كيدير معنا دي سيونس وبزاف ديال الحويجات. حيت لا ديبرسيون او الاكتئاب كيقدروا يوصلونا للانتحار، كيقدروا يوصلونا للجريمه، كيقدروا يوصلونا لبزاف د الحوايج خايبين. دونك ما نبقاوش نستعملوا مصطلحات ما عندناش بهم علاقه. كاين فرق ما بين انا حزينه وفقدت الفرحه في الحياه، والفرق ما بين انا مكتئبه هي انا ما بقيتش قادره ندير حتى شي حاجه في حياتي. والاكتئاب راه عنده بزاف ديال الاعراض على الجسم ديالي، راه ما نقدر ما نكونش كنوض من الفراش، نقدر ما نكون ما كناكلش، نقدر نكون ما بقيتش كندير حتى شي حاجه في الحياه ديالي. سا دان كوتي ملي كنكون كنعاني من السلبيه في الحياه اولا طرالي شي اشكال اولا اكتشفت شي حاجه بوتيتا بوتي ما جو سي با سكي مي تاريفي باش ندخل في اون ديبرسيون. حيت انت ما قلتي ليناش، قلتي غير دوبي 5 انت كتحسي براسك حزينه واخا انت مع عائلتك ما فرحاناش. انا شنو غنقول لك اوجوردي؟ هاد لو سيركل ديال صحابك وديال عائلتك حاولي تخرجي منه. غنقول لكم واحد الحاجه ديروها في بالكم، وهذا الشيء باغ كونيسونس دو كوز. فاش تنكون تنخرج مع واحد الناس اولا كنجلس مع واحد الناس، ديروا في بالكم انني كنجر منهم وكنستقبل منهم هاد ليطا ديسبري ديالهم، الحاله اللي كيكونوا فيها. الا كنت مع ناس ديما حزينين وديما كيشكيو بالعدم، كنكونوا كلنا كنعيشوا في السلبيه وديما كيطيحوا لنا المشاكل على راسنا. الا كنت مدوره راسي بناس اللي كيضحكوا عندهم لا جوا دو فيفر وعندهم لا موتيفاسيون في الحياه وكيخدموا كيديروا بزاف د الحوايج، بزمني كنولي بحالهم حيتاش كنت انسبيرا منهم. بغينا ولا ما بغيناش حنا كنتاثروا بالعوامل الخارجيه. الا كانت الشتا وجا داك الجو مغيم كتقول الله ما كرهتش شي ما عطاو نيتفليكس، كانت الشميسه كتقول بغيت نمشي لابيسين نعوم. دونك اي عامل خارجي هذا غير المناخ واش تيدير لك، بقى غير انسان قدامك عنده دماغ عنده ان سيرفو كيدير سميتو كيدير قدامك نشاطات، راه بيان سور انت غادي تاثر به، غادي تلقى راسك وليتي كتضحك بحالو، وليتي كتقول شي كلمه بحالو. دونك aujourd'hui ce qu'on doit essayer de faire c'est de nous en tirer de nous entourner. اي بديت كنبوغي نسيت خصني نهضر بالعربيه. aujourd'hui شنو خصني ندير؟ خصني ندور راسي بناس اللي هما غيجروني للفوق وناس ديما فرحانين. اما فيها بس انني مني تكون كتهضر معايا اختي وتبغي تعاود لي على المشاكل نقول لها حبيبه ديالي عافاك با aujourd'hui.
فكتهضري معايا على شي حاجه اخرى، اجي نتفرجوا في ان فيلم كيضحك، اجي نمشي انا وياك للسوق نبقاو نشوفوا الناس ونضحكوا ما فيها باس، اجي نجمعوا مع هادي، اجي نتفكروا لي سيفونيغ الزوينين نضحكوا عليهم. جا عندي شي مثلا انا ميامو والقضيه خويا القضيه مزيره على الجميع، رخا الله ضحك معنا شي شويه، اش غنديروا باش نخرجوا من هادشي اللي مزير؟ ما كاينلاش، ما ندورش راسي بناس باغيين ينتحروا باغيين، لا خويا، حيت انا اللي كنقرر واش غنبقى معاهم ولا ما غنبقاش معاهم، وماشي بالضروره حيت انا مع عائلتي ومع صحابي اللي كنعرفهم بوندون دي زاني انا غنكون فرحان. راه بعض المرات السعاده في انني نكتشف ناس جداد، في انني نكتشف محيطات جداد، في انني سميتو نكتشف بزاف د الحوايج زوينين جداد. فهمتوني ولا ما فهمتونيش؟ دونك اوجوردي الا قدرت نسافر، الا قدرت نتلاقى بناس جداد نتلاقاهم، قدرت كاع نبدل الخدمه نبدلها، قدرت نبدل المدينه نبدلها، قدرت نبدل مون ستيل فيستيمونتير. البنات راه عرفتي يديروا في بالكم وحق الله العظيم، ايساي ان جور انك ديري بغيتي تخوي راسك، ما فيها باس مره في الشهر صاحبتي. راه انا كنهضر مع اللي خدامه وانت اللي ما خداماش ديرها غير في الدار، ماشي بالضروره تمشي ان سبا ولا للصالون. نوضي واعطي لراسك حقو. اشني يعطي لراسك حقو؟ هي تهلاي فيه واللي قالها لك ديريها ليه. نفيق مع الصباح جو برو ما دوش ولا ندير ان ماسك ولا ندير اون كريم ونتهلا في حالتي وناكل ماكله زوينه نطيبها لراسي بالشهوه، نوقف عليها ساعه في الكوزينه، شكون اختي بغيت يقول لي اش كديري، وناكلها بالشهوه، نخرج نشرب قهوه مع راسي ونستمتع ونسمع غير راسي اش قال لي وشنو هما فين بغى يمشي وشنو الاشياء اللي موجوده ليه وشنو الشخص اللي ما بقاش بغى يهضر معاه، نسمع لراسي ونبدا نحقق ليه داكشي اللي بغا بوتي تا بوتي. راه بيان سور كو جو في ايفيتي السلبيه، جو في ايفيتي لا ديبرسيون، حيت من حقي نعطي لراسي وقتو. دوك الناس اللي انا معاهم عائلتي وصحابي، الا انا زدت عليهم صحاب اخرين ولا خرجت درت حوايج اخرين ولا قلت لهم ما تهضروش معايا في السلبيه، راه كلهم خصهم يتفهموني، ولا ما تفهمونيش ومشاو فحالهم. انا ضربت عصفورين بحجر، تهنيت من شخص سلبي وما غتبقاش عندي السلبيه في حياتي. تفهموني غادي نضرب عصفورين بحجر، هو انني غنولي انسانه ايجابيه وهو غيولي انسان ايجابي، وغادي نبداو نديروا لي زاكتيفيتي اللي كيعطيونا لا جوا دو فيفر، اللي كيعطيونا السعاده والفرحه. فهمتوني ولا ما فهمتونيش؟ راه حق الله العظيم الا ما عطيتيش لراسك هادشي هذا راه ما توقعيش راسك غيوجدوا لك، لانه في الحياه راه كاين العطاء عاد باش كاين الاخذ، راه كاينين الواجبات عاد باش كاينين الحقوق. راه ما يمكنش اوجوردي ما نديرش نخلص الضو نتسنى ان الضو يبقى، لانه باش يكون عندي الضو في الدار تيخصني نخلص ليه الفلوس ديالو. الا نعست وما خرجتش نخدم ما غنلقاش الفلوس. هكا هي الحياه. الا تهليتي في راسك وعطيتيها حقها غتعطي لك احسن ما كاين عندها، وغتجر لك احسن ما كاين في الناس، وغتجر لك احسن ما كاين في الدنيا، وما عمر سيدي ربي ما غيخيبك، وغتبقاي ديما مزيانه وغتبقاي غدو كتزيدي للقدام. واخا يكون الفشل غتستمتعي، تقولي شتي هاد المره عرفت بلي هاد الطريقه ما خصنيش نديرها، المره الجايه خصني نديرها كومسا. تجي كاع شي قصه اخرى اظلمه، غير تكوني جالسه مع الناس ويكون شي واحد وتعطيهم الراي ديالك، حيت انت درتي من ديك ليكسبيريونس واستفدتي من الفشل ديالك، كنتي كتهضري وتشوفي السعاده والتقدير في عينين الاخرين. سي ان بلوس. هادو هما الحوايج اللي كيعطيونا الثقه في النفس وكيخليونا كل نهار نفيقوا فرحانين موتيفي. واخا اون باس اون سال جورني في العشيه تنقولوا كوميم حنا باقيين في الحياه، غدا اون فاسو غاترابي، غدا غنديرو غدا يوم احسن. الا ما درتيش هادشي في راسك والله ما غيقولوا لك شي واحد، وغتبقاي انت بوحدك لي اون ديبرسيون، تو فا فينير باغ اون ديبرسيون حقيقيه، غتدخلي لشي اكتئاب ما كاينش بحالو، وديك الساعه شوف كامل وحلتيها. فهمتوني ولا ما فهمتونيش؟ وما تبقاوش عافاكم تستخدموا لنا الكلمات الطبيه غير هكاك. الاكتئاب راه مرض هذاك كيمشيو عليه الناس اللي عند الطبيب، ومولاتي خصو يتعالج باش ما يديرش شي فضيحه. الانفصام في الشخصيه كذلك، لو بيرفير نارسيسيك كذلك. تبقاوش تلصقوا لعباد الله تيكيتات. بدا من راسك، راه لا ما بدلتيش راسك راه لا يغير الله ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم. الا ما بديتيش بالتغيير راه ما كاينش اللي غادي يتغير لك في حياتك، والتغيير راه كيكون بسيط. لا انا ما قلتلكش صبغي ليا شعرك كل نهار، وما قلتلكش انت سير عند الكوافير كل نهار وشري سروال كل نهار. انا قلت لك نوضي اليوم درتي شعرك كنت تشوفها الغدا تلقيه نتيا بعد غدا جو سي با خوي عليه الماء وبوكلي وخرجي به الزنقه. اليوم لبستي الحمر ماشي مشكل، غدا غنلبس الصفر ونخلي داك الحمر حتى السيمانه الجايه. اليوم هكا بالخضر اللي انا غندير تجديد ندخل راسي عامل جديد، نشوف راسي في صور جديده باش ما نحسش بالملل وما
وما نعطيش لراسي الفراغ، لانه الفراغ هو اللي كيخلق لينا الملل، تيخلق لينا لا ديبرسيون، كيخلق لينا داك النقصان ديال الثقه في النفس، كيخلق لينا بزاف د المشاكل اللي حنا في غنى عنها، غيروا من راسكم وحاولوا تقلبوا على لا ميور فيرسيون ديالكم، وعطيو لراسكم الحب والتقدير والحنان اللي بغيتو تشوفوه في عينين الاخرين، حيت فاش غيكون عندك الحب والتقدير والحنان لراسك حنا غنشوفوه في عينيك وغنتانسبيراو منك وغنبغيوك كيف ما انت كتبغي راسك، وغنعطيوك ماشي غير داكشي اللي بغيتي، فوق داكشي اللي بغيتي، كون غير انت هو انت وكون اون بيرسون دو فالور. سي تو سكو جي ا فو دير، شي حاجه اخرى راه ما كايناش. تفاهمنا ولا ما تفاهمناش؟ هادشي اللي عطا الله الشباب. انا راني عييت لا ديبرسيون، moi j'ai la fatigue, je suis fatiguée, je vais aller dormir demain. باقي حنا وسط السيمانه, on n'est pas encore le week-end et aujourd'hui j'avais la flemme, j'ai rien fait de ma vie, donc خصني نمشي للناس باش غدا نوض ندير quelque chose de ma vie. هادشي اللي طلع. وحق الله الا زعما تنقول مع راسي انني ما غنبقاش كسوله وغنبقى تندير لي لايف كل شويه، حياه اليوم غديري اللايف، فاش كندير لكم اليوم اللايف كنبغي الناس كنقول راسي غدا حياه غديري اللايف ولا شي تندخل من ديك دقه تنقولوا ماشي مشكل شافني الله. وانتوما فوزيت دي زامور كتصبروا عليا، الله يخليكم ليا ويخليني ليكم، الله يحفظكم ليا ويحفظني ليكم ويسهل عليكم ويسهل عليا معكم. Yalla, sirou boussouni, boussouni. Je vous fais de gros bisous. تنحمق عليكم حتى انا، تنحمق عليكم وتنبغيكم والله حبيبتي لايت. جو سوي فاتيغي، جوري بيان ايمي زعما نبقى وداكشي ونجمع معكم ولاني الاحبال الصوتيه ديالي ايات وغدا تابعني بزاف. حكا واحد البنت قالت لي حياه لو ميتينغ، حبيبتي اش من ميتينغ دابا شنو؟ بغيتي تصيفطيني لنا كل هادس ما منقيش. ان شاء الله يحيدوا الكونفينمون وديك الساعه نديروا الميتينغز لديك الجاي. يتحيد الكونفينمون وانا معكم ان شاء الله. تهلاو ليا في راسكم، بيزويات كبار، بغيو راسكم وبغيو الناس اللي تيبغيوكم. هادشي اللي غادي نقول لكم، الله ييسر لكم الشباب. بيان سور غادي الله ييسر لكم الشباب ديال طاطا حياه، حيت انا طاطا حياه. Là, je vous aime, je vous adore, tout ce que vous voulez. خليكم ليلي. Je suis très émue. Ça fait baraka liya.